أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس المرض كافر، أنا مش كافر بس الفقر كافر والذل كافر، أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا في كل الأشياء الكافرة. أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس المرض كافر، أيوة أنا مش كافر بس الفقر كافر، والذل كافر، أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا في كل الأشياء الكافرين. ياللي بيصلي الأحد وياللي بيصلي الجمعة، ياللي بيصلي الأحد وياللي بيصلي الجمعة وقاعد يفلح فينا على طول الجمعة، ياللي بيصلي الأحد وياللي بيصلي الجمعة، ياللي بيصلي الأحد وياللي بيصلي الجمعة وقاعد يفلح فينا على طول الجمعة، ياللي بيصلي الأحد وياللي بيصلي الجمعة، ياللي بيصلي الأحد وياللي بيصلي الجمعة وقاعد يفلح فينا على طول الجمعة. هو يلي دين قال وأنا يلي كافر عال، هو يلي دين قال وأنا يلي كافر عال. راجعوا الكتب السماوية، راجعوا كلام القادر، أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس المرض كافر، كافر، أنا مش كافر بس الفقر كافر، كافر، والذل كافر، أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا في كل الأشياء الكافرين. أنا مش كافر بس البلد كافر، أنا مقبور في بيتي ومش قادر هاجر، وعم تاكل اللقمة بتمي وأكلك قدامك يا عمي، وعم تاكل اللقمة بتمي وأكلك قدامك يا عمي، وإذا بكفر بتقلي كافر. معمم عالدول الغربية ومبلغ كل المخافر، أنا مش كافر، أنا مش كافر، هيدا أنت الكافر، أيوة أنا مش كافر، مش كافر مدام أنت الكافر، أيوة أنا مش كافر، أنا مش كافر. قلنا مين الكافر وعرفوا مين الكافر، أنا مش كافر مثل ما عم قلك عم بتحطها في كونك شيخ الكافرين. قول أمين.